아니요. 아니요. برافو، يعطيك الصحة، merci beaucoup vraiment. لا نوعدك لو كان على بالي هكا لو كان كي درناها كامل غناها، ما كانش interview. يعطيك الصحة، merci beaucoup اليكس ولا كاتيا؟ اليكس. والله يعطيك الصحة، merci beaucoup. un dernier mot بالك تحبي تختمي به؟ ميرسي كامل اللي يسمعوا فينا. voilà، on passe le bonjour كامل la famille تاعي، بابا، ماما. sinon يزعفوا عليك. oui bien sûr، و mes frères. voilà، كامل اللي يسمعوا فينا. ان شاء الله تعاودي تولي لنا ان شاء الله في جيل FM. oui bien sûr. ان شاء الله. عيطوا لنا برك. لا الدار حنا bon حنا موالين دار ما نعيطوا لهمش. oui. موالين دار يجي وحدهم. انت donc راكي مولات الدار، مرحبا بك في كل وقت. يعطيك الصحة، merci beaucoup اللي جيتينا اليوم، وبالك نعاودو نتلاقاو بك ان شاء الله في فرص واحدة أخرى، سواء في جيل FM راديو ولا في جيل FM، جيل FM اللي من الجانب. ان شاء الله. هذه هي، يعطيك الصحة، merci beaucoup. sinon نتوما كامل اللي سمعتونا واللي قعدتوا معنا نقول لكم يعطيكم